جاء رجل إلى الحسن البصري رحمه الله فقال له: إني سمعت أن لكل معصية عقاب، إني عصيت الله كثيرا ولم يعاقبني. قال: بل كم عاقبك الله ولكن لا تدري. قال: وكيف ذلك؟ قال: ألم يبتليك بحب المال والجاه والشهرة؟ ألم يسلبك حلاوة المناجاة؟ ألم يمنعك عن ذكري؟ ألم ينسك ذكر الآخرة وجعل الدنيا أكبر همك؟ ألم تمر بك الأيام دون أن تقرأ القرآن؟ ألم تمر بك الليالي الطويلة وأنت محروم من القيام؟ ألم تسهل عليك الغيبة والنميمة والكذب؟ ألم تشعر بثقل الطاعات على قلبك؟ ألم تمر بك مواسم الخير، شهر رمضان، 6 شوال، 10 ذي الحجة، ولم توفق باستغلالها كما ينبغي؟ هذا كل الخذلان الذي تعيشها يا أمة الإسلام، وهذا عقوبة من عقاب الله ولكن لا